مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ اليوم راح نقدر خمن اسم الشخصيات الكرتونية. هنبلش. فيديو اليوم عن خمن اسم الشخصية الكرتونية من خلال الصوت. وقبل البدء المرجو عمل لايك للفيديو والاشتراك في القناة، وهيا لننطلق. اوكي. خمن اسم الشخصية. وفري إطراءك يا متسلطة، لا أعرف لما تحتمل كسر. أعتقد هذا الصوت الفير. بلى، أين هي؟ ثواني، استنوا، من هدول الأشخاص ما أعتقد فئات القوة. أعتقد هذا شو اسمه، اللي لون بشرته خضراء. إيش اسمه كان؟ هذا البيت حرف الإكس. اسمه إيش اسمه؟ وفري إطراءك يا متسلطة، لا أعرف لما تحتمل كسر الفير. بلى، أين هي الآن؟ ماذا فعلت بها؟ لا، تايتنز. خمن اسم الشخصية. اوكي، اللي بعده. لا تنم، هل عديت كل هاي ماشا. الغنم والذئب هانا يوميتها ماشا كانت تعمل عملية للذئب. أعتقد كلها هاي. لا تنم، هل عديت كل الغنم والذئب الذي هناك خطف. اوكي، خمن اسم الشخصية. أنا أعبر الطريق، أنا أميز هذا الصوت في أي مكان. سبونج بوب. إن اوكي، سبونج بوب. أنا بحكي. أنا أعبر الطريق، أنا أميز هذا الصوت في أي مكان. إنه صوت البكاء الشديد. خمن اسم الشخصية. مرور من مقابر ليلة الهالوين كانتظار الزلزال للرقص. إنها فكرة عارفة هذا؟ ثواني، جامبل. لا، هذا مش جامبل، هذا أخوه الجامبل، لونه برتقالي، اللي اسمه أو لا جامبل. لا، قلت لكم. المرور من مقابر ليلة الهالوين كانتظار الزلزال للرقص. إنها فكرة سيئة. روح. اوكي. خمن اسم الشخصية. طاولة ليس تصرفا نبيلا، في الواقع يمكن القول غير مهذب. مين هذا؟ بصراحة أعتقد ذاك القزم اللي لونه أصفر، يعني سرع يكون القزم. الرقص على الطاولة ليس تصرفا هذا مش نبيلا، داروين. يمكن القول غير مهذب. خمن اسم الشخصية. كبير. هل أنا أحلم أم أنت تقلدين نكاتي؟ اوكي، شوي. مين هذا؟ أعتقد هذا الولد. الولد، أعتقد الولد. هل أنا أحلم أم أنت تقلدين نكاتي؟ هذا قتل أسود. لا، مستحيل. لا. خمن اسم الشخصية. جيد أني لم أتحطم. هذا أعتقد اللابس بلوزة زرقاء. هيك إشي. النمر. يبدو أن هناك شخصا ما متجمدا. لا تقلق، سأخرجك. خمن اسم الشخصية. اوكي. سأحضر شطيرة لحم أجل. لا، هذا بعرف، هذا اللي جنب شخصية الولد، مو داسوقا اللي لابس بلوزة خضراء. ايش اسمه؟ صدق عارفيته. لا، بسيط. انا عارف جدا. لا. خس، طماطم، بالضبط. خمن اسم الشخصية. اوكي، يلا. انظر إلى هذا. هذا لابس بلوزة خضراء يا جماعة كده أعتقد. اوكي. لا، جي. انظر إلى هذا.
اوكي يلا. ما هذا الآن؟ إنه خمن اسم الشخصية. هذه الخياطة الدقيقة تحتاج لرقة. هذا بسيط. أن أنزع الضمادات. بسيط. اوكي. بوب، هذه الخياطة الدقيقة تحتاج لرقة. اسمح لي أن أنزع الضمادات برفق. خمن اسم الشخصية. اوكي. أصدقائي، كنت سأذكركم وإن لم يكن بالاسم الصريح. لا أظن ذلك اعتقد هذا الولد مناسبا. او بنتين ولا لا مو بنتين ولا جامبل. يا الولد يدب بالابيض. وأصدقائي، سونيك. سأذكركم وإن لم يكن بالاسم الصريح. لا أظن ذلك مناسبا. اتفقنا؟ خمن اسم الشخصية. لو معه قوة الابتهاج فأين ميراكلس الخنزير؟ هيدا عصوصة. بطاقة عمل. اوكي. عصوصة. لو معه قوة الابتهاج فأين ميراكلس الخنزير؟ بطاقة عمل. خمن اسم الشخصية. يلا. مستحيل! لن أدعكما تتخطيانني هذه المرة. تظنان أنني مملة؟ هاي اعتقد انها هاي اللي تشارك مع فتيات القوة لابسة زهري او شعر زهر. مستحيل! لن أدعكما تتخطيانني هذه المرة. تظنان أنني مملة، لكن يوما ما تلك ستقدراني كل ما ولا بلسون. خمن اسم الشخصية. اوكي. ما في صوت. ايش هاد؟ كنت لابس بلوزة خضراء بس لا او بيت ثاني. لا زي ما قلت لك هو هذا. اوكي. خمن اسم الشخصية. اوكي يلا. وذي الشيقة. حسنا، سأحاول. لن يضرني المرح أبدا. لنرى. هذا اللي لابس بلوزة زرقاء اللي هو صاحب شو اسمه عوذ الشيقة. حسنا، سأحاول. لن يضرني المرح أبدا. فير. لنرى. وضعت مريالتك؟ أجل. خمن اسم الشخصية. اوكي يلا. أتمنى أن يعجبكم الفيديو. لا تنسوا الإعجاب والتعليق والاشتراك أو مين هاد؟ ساعدونا في دفع تكاليف. لابس بلوزة خضراء اعتقد او فنتن. هي أتمنى أن يعجبكم لا الفيديو. مستحيل. الإعجاب والتعليق والاشتراك أو ساعدونا في هذا دفع تكاليف صاحبه يعني المشفى. مو هو القطب. خمن اسم الشخصية. اوكي يلا. مين هاد؟ اعتقد بنتين او جامبل. مش اخذ معها ماجد. ما حكيناهاش يعني ماجد. هاي اللي خمن هو اسم الشخصية. وذي الشيقة. حسنا، سأحاول. لن يضرني المرح. هذا فن. لنرى. اوكي يلا. عوذ الشيقة. حسنا، سأحاول. لن يضرني المرح أبدا. لنرى. وضعت مريالتك؟ خمن اسم الشخصية. اوكي يلا. الآن أرجوك اطمئن. إكسلريت سيعيدها في لمح البصر. فنتين هاد. فنتين ضايل هو الوحيد او لا القطبي. لا الآن أرجوك اطمئن. إكسلريت سيعيدها في لمح البصر. اوكي.
بس هيك كان فيديو اليوم، إن شاء الله عجبكم. لا تنسوا تحطوا لنا لايك وشير وسبسكرايب. باي، بحبكم كتير.